اذا كنتي قسم داخلي ومرحلة اولى، كملي هذا الفيديو. اخطاء ما اريدكم توقعون بيها ونصائح انا استفاديت منها. ولا الكل يعرف كل تفاصيل حياتك، عائلتك، كم نفر بالبيت، وين ساكنين، ارقام عائلتك، ما يحتاج، لانه اكو ناس راح تستخدمها ضدك وانتي ما تعرفين نية اللي حواليك، وهذول راح يكونون شركاء بالسكن وياك، فكوني حذرة من هذا الموضوع من البداية. اذا انتي هذول البنات اللي قعدتي وياهم ما تعرفيهم، فلا تشاركيهم باي شيء نهائيا، لا ملابسك، لا غراضك، لا اكسسواراتك، لا مكياجك، ولا حتى مصروفك. كلش كلش اذا هم حبابات شاركيهم بس بالاكل، تقعدين وياهم وتنظفين وياهم وتاكلين وياهم. لا تتحملين مسؤولية البنات اللي وياك بالسكن، يعني كوني انت وحدك تختلفين عنهم. لا تعتبرون انتم كلكم مجموعه، لان واحدة من المجموعة ممكن تسوي خطا تاثر على الكل. فانت خليك بوحدك، انت صح وياهم بالسكن ولطيفة وياهم، بس انت.